هلا والله يا الربع، السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا شباب، قبل كل شيء هذا وزارة على التيك توك منشنوني على الفيديوهات يعني مثل هيك يعني فيديوهات الخايسه منشنوني عليهن. المهم هو نفسه هذا يوزري على انستا، روحوا تابعوني. هذا سوى اعلان الروحي. okay يا شباب، طبعا اليوم هذا اكيد كلكم شايفيه، يعني فيديوهاته ماكو هيك خايسه. اسمع اسمع، هاي الجديدة. جبنا لك برنا وما ملعوبة بسرقية، جبنا لك برنا ما ملعوبة بسرقية. يا ريت يصعد. المفروض اضحك له مثلا لو شو اسوي؟ ادبش وياك لو شو اسوي مثلا؟ مو قلت لكم يعني يا اخي ما ادري، يعني فيديوهاتهم الله شالبها بين قوسين. هاي شنو؟ الكوافير علوش حاط رقمه. طبعا هذا الكوافير علوش طب له نص ساعة ما يذب شعرك، يذب كرامتك ويذب رجولتك. ايش حاط له؟ مكياج لو ايش حاط له؟ شنو السالفة؟ زين، حواجبه شنو؟ تاتو؟ هاي كحلة حاط له؟ لا، ماكو هيك حواجب يعني. انا الفرح للناس. والله مرضانا، انا الفرح بالناس، والله مرضان. فرح عادة من كثر ما محبوب صرت السعادة، صرت السعادة. غني غني على راحتك. علي انا ناس هواي شانوا زعاطير. شقيتوني شق بهاي طيب بعينك. انا الفرح للناس والفرح يا حي. من كثر ما سلام، wait wait، اسمع، سلام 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 سلام. ما يسوي النوم؟ ويلي مغرورة، لا اوي فديت المغرورة. ما اعتروا. okay. ما طيب. ها. ويا اللي يعثروا. هاي فيديوهاته كلها هيك حلو. المشكلة انا مطي like يا اخي، شيل ال like، شيل ال like. انا متعود اي فيديو اشوفه اعطي like، يعني ما اقدر روحي. okay. number one. لا. اعتروا ما لا والله. ما اعتروا. ها شنو؟ فيديوهاته كلها هيك، ها حتى بالشارع يطلع يمشي هيك، انا عبال بس بالتصوير. انت مو ذاك تجرحني. شوف شلون الله يدرب عباده يا اخي، الله يدرب عباده، سبحان الله سبحان الله يا اخي. شوف شو يسوي. سلام سلام سلام. انه باش يسوي من حركات. ايش بيك خالي؟ ايش بيك مشلوب انت؟ طبعا شكرا لشكو واحد سوى لي mention على الفيديوهات. يعني okay. اني بس اخلي بيض الشعر مثلا بيض، okay. بيض خلي على شعرك؟ خلي بيض شعري. لا والله. okay. ترى طبقه كامله تطق على شعرها. اسوي هذا ال mask. يوميا شوية انه أفرك. يراد تجيبين 100 دجاجه وتسوي لك حظيره مال دجاج وتسوين بيها شعرك. شويه بصل افركه هيجي. بصل؟ زين، ومايونيز. جيبي بعد طماطم وخلينا نسوي لأن هاي مخلمه. الخلطات كلها كلش زينه للشعر. مايونيز همين، هاي شنو هاي؟ طرقاعة هاي. بس عاوزها طماطم شويه تفرك على راسها تصير فد شيء. شو يسوي؟ مكياج سينمائي لو والله توقعت راح يرسم له شيء بوجهه، يعني مكياج سينمائي او هيك شيء، بس خيب ظني وللاسف. يا اخي ما تستحي على وجهك، ما تقول ايش بيك؟ انه شنو هاي حاطها خضراء؟ العب انه يا اخي ما ادري ايش تحكي وياه، ما ادري ايش تحكي وياه. مطلوب كتل وعمامه ما يردونه، راح للزلمه دراجي قال له: عمانه قتلت وعمامه ما يردوني. الدراجي ايش رد عليه؟ روح قل للطلاب دراجانه. زلمه مطلوب كتل وعمامه ما يردونه. فرقة BTS العراق، شنو صدق؟ كم واحد بالله وقف؟ 1 2 3 4 5 6، 6 عزم واحد. لا بس احنا فرقة BTS الاصلية. معلوم، شوف الحركة هذه الجو، مسوي حركة سبايدر مان. ما ادري ايش عندهم ويا سبايدر مان، شو كل حركاتهم مثل سبايدر مان. ها شنو؟ ها هذول اللي طلعوا قبل لابسين كلاوات بيض. هلو، حرامات ما يغنون، يطشون اكثر من BTS. ها خالد تشبيك شنو من جيت ويا ذولا؟ بس قلنا ذولا ما يفتهمون، بعدهم طايشين. تشبيك يا طايش يا. بيك معود، هذا شنو محتواه؟ كله هيك. هاي انت كبير صدق كذب. وشنو بعدين؟ ايش في هذا ال body وال track مالته؟ شنو السالفه؟ منها حمار وحشي ومنها مدري شنو. من هالنوع. حلو حلو. شنو هذا؟ ها؟ صدق شنو هذا؟ دقيقة، هذا ولد يا اخي. والله عبالي بالبداية بنية، قلت شنو ايش فيها هاي؟ شو جاها؟ بعدين انصدمت، لو باقين على البنية والله احسن. زين ايش فيها قلاطته واصلة صرته؟ زين هذا من يريد يطلع يقول له راح اطلع ويا اصدقائي الولد لو اصدقائي البنات؟ شنو السالفة؟ منين جتنا هاي؟ منين طلعت لنا؟ هاي وايد 2020. شنو عمرها سنتين هاي؟ زين من طالع الموبايل؟ من قالها صوري؟ شلون اندلت التصوير؟ شلون اندلت النشور؟ شوف هي ناشرته، يعني جايبه الفيديو قبل ناشرته، لا كاتبه عليه يعني هاشتاج لا شيء، قبل ناشرته. يعني هي ما حد دازها، ما حد دافعها وقال لها روح نشري، هي من وحدها ناشره. مع ملكة الجمال، الجمال شلون اثنين؟ الشادي. لا بعد جمال. مع ملكة الجمال صفنت بوجهه. الشادي. مباراة تصفن بوجهها، قال وين جمال؟ هي هسه جاي تقول شنو وين الجمال؟ يا جمال يا معود، تقول يا الله انت احلى مني يا جمال. ها جاي جاي. طبعا ما عندي فيديوهات هواي، المشكلة هنا اي فيديوهات تلقون هيجي قبل اسوي عليها mention. شنو mention؟ mention هذا يساري قبل اسوي عليها mention وحبيبي والله. وطبعا صدق اذا تحبون اسوي لكم كل خميس فيديو قصه، يعني قصه رعب مثلا او هيك شيء، اكتبوا بالكومنتات. و see you. Many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.